Bonjour mes chers étudiantes, j'espère que vous allez très bien. Donc voilà ce que je vais présenter aujourd'hui في هاد la vidéo إن شاء الله. غادي نشوفوا واحد petit exemple. هاد exemple من خلاله غادي نكتشفوا يعني les types ديال les comptes. Alors dernièrement قلنا في la vidéo précédente هاد la vidéo اللي فاتت دابا ديال la partie 1 ديال le compte قلنا بأنه كاينين 3 types ديال les comptes. Trois types de comptes. كاين les comptes اللي هما regroupés ou mariés, كاين les comptes séparés وكاين les comptes اللي كنسميوهم comptes schématiques. هاد les comptes schématiques هما اللي كيخدموا بهم les étudiants و les professeurs. بحال حنايا دابا مثلا كوم طلبه، يعني الطلبه غالبا كيخدموا ما نقولش غالبا كنخدموا بلي كونط شيماتيك، ما كنخدموا لا بلي كونط غروغروبي وما كنخدموش بلي كونط سيباري. هاد لي كونط سيباري و لي كونط غروغروبي كيخدموا بهم الشركات لي زونتربريز. داكوغ. الوغ نشوفوا واحد بتيت اكزامبل اللي اترافير هاد ليكزامبل ان شاء الله غادي نشوفوا غادي نشوفوا هاد لي تيب كاملين اللي دوينا عليهم غير من هاد ليكزامبل، يعني جوست واحد لا كونيسونس وفي نفس الوقت انكم تفهموا لو كور مزيان. داكوغ. دونك فوالا عندنا هنايا لو 1 ان لونتربريز سعيد ا 30000 درهم دون سا كيس، يعني كتقول لك بان لونتربريز سعيد عنده 30000 درهم في لا كيس ديالو. دونك هذا كنسميوه السولد انيسيال، عنده 30000 درهم في لا كيس. الوغ في لو 3 دونك باردون، دونك عندنا هنايا بلاتي غادي جوست غنبدل غنبدل لا دات. دونك هنايا ماشي لو 1 دونك سي لو 1 10. هنا لا ميم شوز سي لو 3 10. داكوغ. دونك فوالا. دونك قلنا لو 3 10 ان اشنو دارت لونتربريز؟ il retire 20000 درهم de la banque، يعني خدات من لا بنك 20000 درهم باش تعمر لا كيس بور اليمونتي لا كيس. متفقين؟ الوغ لو 5 10 ان شنو هي لوبيراسيون اللي دارت؟ elle règle son fournisseur en espèces pour 25000 dirhams. ça veut dire يعني كان عندها واحد دين، ياك عند واحد الفورنيسور شريت من عنده سلعه شي مره وما خلصاتوش، قالت ليه يعني بحال سلف بحال دين تو سامبلومون اون ديت. الوغ جا الوقت دابا في هاد لوبيراسيون في لو 5 10 خلصت الفورنيسور ديالها وخلصاتو اون اسبيس 25000 درهم، يعني خلصاتو كاش. متفقين؟ الوغ لو 7 10 ان elle vend de la marchandise. l'entreprise باعت واحد المارشانديز عندها وباعتها en contrepartie espèce، en contrepartie ديال واحد المونطون اللي هو 35000 درهم. متفقين؟ الوغ شنو هو donc ce qui nous demande يعني la question bien sûr de quoi faire. donc calculer le solde du compte caisse. ça veut dire غنديرو حنا واحد لو كونط وهاد لو كونط سميتو لا كيس. الوغ باش تردوا البال هاد لي كونط اللي غادي نشوفوا دابا راه كاينين دي كونط كلهم دي زونتربريز كدير دي زوبيراسيون، كل كونط اشنو سميتو؟ كاين الكونط ديال لا كيس بوحدو، الكونط ديال لا بنك بوحدو. يعني فين ما بغيت ندير شي كونط، يعني فين ما كاين شي كونط كاينه شي اوبيراسيون ضروري خاص نشوف شحال من كونط فيها. داكوغ. بحال دابا مثلا هنايا عندنا شنقول لك لونتربريز فون دو مارشانديز او كونطون كونتر اسبيس. دونك سا فو دير خاصني ندير واحد لو كونط سميتو فونت دو مارشانديز وخاصني ندير واحد لو كونط اللي سميتو لا كيس اسبيس. داكوغ. دابا حنايا اللي مطلوب منا يعني في لا كيسيون جوست calculer le solde du compte caisse. متفقين؟ alors اول كونط شفنا اللي هو لي كونط ا كولون ماريي او regroupé. هاد لي كونط كيستعملوهم لي زونتربريز. alors غتشوفوا معنا تكتشفوا بيان سور هاد لا فورم ديال هاد لي كونط. alors شوفوا مناش كيتكون من لا دات، ياك اللي بيلي كاين واحد الكولون فيه موفمون والسولد وواحد الكولون فيه سولد. هاد الكولون مقسوم على جوج فيه ديبي كريدي والسولد ديبي كريدي، يعني السولد اللي بقى لينا في الاخر. الوغ اول حاجه بروميير اوبيراسيون اشنو قالوا لنا لاكيس فيها 30000 درهم. الوغ 30000 درهم يعني بوزيتيف، سا فو دير غنكتبوها في لو ديبي. دونك كيف ما كنشوفوا هنايا باردون، دونك فوالا غنكتبوها هنايا في 30000 درهم. فوالا السولد دونك شنو بقى عندي في السولد 30000 درهم. من بعد جات واحد لوبيراسيون اخرى في لو 3 10 ان عندها علاقه بلاكيس غوتري دو لا بنك، يعني
خديت من لا بنك باش نعمر لاكيس، يعني صافو دير باش نزيد في لاكيس. الوغ دابا غنزيد في لاكيس يعني غنزيدها في الديبي، غتولي عندي 20,000 درهم. الوغ دابا السولد شحال ولا عندي السولد؟ ولات عندي 50,000 درهم. علاش 50,000 درهم؟ شديت هاد 30,000 درهم وزدت عليها 20,000 درهم وعطاتني 50,000 درهم. سي بون، سي كلير. الوغ اون كونتينيو. دونك جوست باش يبان لكم شويه. الوغ ريغلومون دو فورنيسور كانت في لو 5 10 ان، صافو دير انا يعني خديت، صافو دير خديت. منين خديت؟ ريغلومون دو فورنيسور ولكن اون كونتر بارتي بلاتي. باش خلصت انا الفورنيسور منين خديت؟ اون اسبيس، صافو دير يعني انا خديت من لاكاس، يعني لونتربريز خدات من لاكاس باش تخلص الفورنيسور. يعني اشنو درت انا؟ يعني انني نقصت من لاكاس، يعني هزيت من لاكاس. الوغ بما انني نقصت من لاكاس غادي ندير 25,000 درهم اللي نقصها من لاكاس غادي نديرها في الكريدي ماشي في الديبي. متفقين؟ الوغ دابا السولد كيف شحال غادي يكون عندي؟ يكون عندي 25,000 درهم. علاش السولد غيكون عندي 25,000 درهم؟ 30 زائد 20 50,000 درهم. هاد 50,000 درهم اللي كانت عندي في لاكاس نقصت منها 25,000 درهم. الوغ شحال بقات عندي في لاكاس؟ بقات عندي 25,000 درهم هي اللي بقات عندي السولد في الديبي. الوغ نشوفوا اوتر اوبيراسيون كي سويف. الوغ عندنا لو 7 10 ان فونت دو مارشانديز. الوغ انا بعت المارشانديز بشحال بعتها؟ بعتها ب 35,000 درهم. صافو دير 35,000 درهم فين غنزيدها؟ غنزيدها في لاكاس. متفقين؟ الوغ شحال ولا عندي السولد؟ ولا عندي 60,000 درهم. علاش 60,000 درهم؟ لحقاش في لاكاس بقات عندي 25,000 درهم وزدت عليها 35,000 درهم. الوغ في لاكاس ولات عندي 60,000 درهم، يعني ولا عندي واحد سولد بوزيتيف. الوغ الا كان عندي سولد بوزيتيف يعني بلوس كنسميوه سولد ديبيتور. متفقين؟ دونك كيولي عندي سولد ديبيتور. الوغ كيف ما كتشوفوا هنايا في الديبي عندي 60,000 درهم. سي بون. دونك هذا هو لي كونط اكولون ماريو اللي كيستعملوه لي زونتربريز. الوغ جوست انكم تعرفوا، اما نورمالمون غالبا ما غاديش نخدموا به، ما كيخدموش به نهائيا لي ستوديون ولا لي بروفيسور. الوغ اون كونتينيو نشوفوا الدوزيام تيب ديال لي كونط. الوغ لي كونط اكولون سيباري. شوفوا هاد لي كونط اكولون سيباري كيفاش دايره لا فورم ديالها. الوغ شنو عندي لا دات ليبيلي صوم، يعني هاد البلاصه هاد البلاصه اللي كاينه هنايا دابا اللي كتشوفوها على اليسار هادي ديال الديبي وهادي ديال الكريدي. دات ليبيلي صوم يعني شي حاجه، شي موفمون عندنا في الكريدي كنكتبوه هنا، عندي شي موفمون في الديبي كنكتبو هنا. متفقين؟ الوغ لو انديس ان عندنا لو سولد انيسيال يعني هنايا في الديبي. دونك الديبي شنو عندي 30,000 درهم. لاكيس فيها 30,000 درهم. من بعد غوتري د لا بنك يعني خديت من لا بنك باش عمرت في لاكيس، دونك غندير 20,000 درهم. لو 7 10 ان بعت المارشانديز، الوغ زدت في لاكيس 35,000 درهم. يعني الديبي اي حاجه عندها علاقه باي حاجه كتزاد في لاكيس كنعمروا بها لاكيس. غنجيو دابا الكريدي. الكريدي اشنو درنا فيه؟ ريغلومون دو فورنيسور. علاش درنا الريغلومون دو فورنيسور في الكريدي في نظركم افوترافي؟ علاش درنا ريغلومون دو فورنيسور في الكريدي؟ لحقاش هزيت من لاكيس. الوغ هنا كنزيد في لاكيس وهنا كنقص من لاكيس. الوغ هنايا نقصت 25,000 درهم باش نخلص هاد الفورنيسور، دونك غنكتبها هنا في الكريدي البلاصه ديال الكريدي. متفقين؟ الوغ دونك في هذه الحاله حسبنا السولد ديبيتور 60,000 درهم. الوغ حسبنا هذا المجموع بيان سور ونقصنا منه 25,000 درهم يعني 85,000 درهم، ونقصنا منها داكشي ديال 25,000 درهم اللي نقصناها من لاكاس بقى عندي 60,000 درهم. هنا تردوا البال، الا كان عندي سولد مثلا بوزيتيف يعني عندي هنايا بلوس راه كنسميوها سولد ديبيتور، ولكن هاد السولد ديبيتور راه ما كيعنيش انني كنكتبها في الديبي. راه ملي كتكون عندي سولد ديبيتور راه كنكتبها في البلاصه ديال الكريدي، ولكن الا كان عندي سولد كريديتور راه كنجي كنكتبها في الديبي باش يكون عندي ليغاليتي ما بين الديبي والكريدي، يعني يكون نفس الطوطال. متفقين؟ الوغ كيف ما كتشوفوا هنا 25,000 زائد 60 85 والمجموع ديال هادو عندي 85، دونك باش يكون عندي نفس الطوطال يكون عندي ليكيليبر ما بين الديبي والكريدي. الوغ جيسبر كو سي كلير. الوغ اون كونتينيو. فوالا دونك ها هو السولد. دونك كيفاش كنحسبوا السولد؟ الطوطال ديال الديبي هو اللي حسبنا دابا 85,000 درهم ناقص الطوطال ديال الكريدي، يعني 85,000 درهم ناقص 25,000 درهم عطاتني 60,000 درهم. دونك عندي هنايا بلوس دونك السولد ديبيتور. السولد ديبيتور كنكتبو في البلاصه ديال الكريدي. داكوغ؟ Alors c'est clair. Donc on continue. دابا عرفنا لي كونت ا كولون ماريي، عرفنا لي كونت ا كولون سيباري. دابا غنشوفوا لي كونت اون تي ولا كنسميوهم اون كونت ولا كنسميوهم كونت شيماتيك. هذا هو اللي غنقراو حنا، هما اللي غيشوفوا لي زيتوديون
داكوغ، هما اللي كيخدموا به لي بروفيسور تو سامبلومون. كيكون على شكل تي. علاش كنسميوه كونت اون تي؟ يعني كتشوفوا بانه مكتوب بحال تي. متفقين؟ الوغ هنا شنو كنديروا؟ مي كيكون عندي شي كونت هنايا تي، كنكتب بعدا السميه ديال الكونت اللي غنخدم فيه. دونك عندي لاكاس، كنكتب لاكاس، كنكتب هنايا الديبي الدي، وهنايا السي الكريدي. الوغ لو 1 10 ان كندير السولد انيسيال ديال لاكاس 30000 درهم. لو 3 10 ان خديت من لا بنك باش عمرت لاكاس 20000 درهم. لو 7 10 ان اشنو درت؟ فونت دو مارشانديز اون كونتر بارتي اسبيس، يعني عمرت لاكاس ب 35000 درهم. هنا لو 5 10 ان خديت من لاكاس 25000 درهم درتها في الكريدي باش نخلص الفورنيسور. الوغ لو سولد هو ديبيتور. علاش لو سولد ديبيتور؟ لحقاش هاد المجموع ديال هذا 85000 درهم نقصنا منها 25000 درهم ديال الريغلومون ديال الفورنيسور وعطاتني بوزيتيف. الوغ وقلنا حنا ملي كيكون عندنا بوزيتيف الوغ كنسميوه سولد ديبيتور. والسولد ديبيتور كنكتبوه في البلاصه ديال الكريدي. ها هو كتبناه هنا. علاش كنكتبوه في البلاصه ديال الكريدي؟ باش يكون عندي ليكيليبر، باش نلقى نفس التوتال. متفقين؟ دونك فوالا، ها هو لو سولد. عندك 30000 درهم زائد 20000 درهم زائد 35000 درهم عطاتني 66000 درهم. ولا باردون نو، هنا كاين غير واحد جوست، كاين واحد باردون جوست، كاين هنايا واحد عندنا واحد البتيت ايغور بلاتي. نحاول نصوبها. دونك فوالا، هنا بالنسبه لو سولد درنا 60000 درهم ياك، ناقص ياك، لا بلاتي 85000 درهم ناقص 25000 درهم. دونك فوالا كتساوي 60000 درهم اللي هو solde débiteur. C'est bon, c'est clair? Donc voilà, j'espère que vous avez bien compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas bien sûr, je serai à votre disposition. Alors ان شاء الله غنكملوا يعني في لا بارتي 3 ان شاء الله ديال لو كور، غنكملوا فيها لو كونت شيماتيك، غادي تفهموا ان شاء الله مزيان، وغنديروا دي زيكزيرسيس كوريجي باش تفهموا مزيان هاد لو كور، ما يكون عندكم حتى شي بروبليم في لو شابيتر. D'accord? Merci beaucoup pour votre attention. Allez, au revoir. Le vidéo prochain, Inch'Allah.